كده الله اعلم. ده احسن عمدان، العمدان دي هي يعني. انا مش قادر اتكلم عشان الناس ما تعلقليش تعليق وحش يا راجل، ده حتى الكاميرات. يعني احنا لسه لغايه النهارده لسه نيجي نصلح الصرف، نصلح الوصله الاولى ونسيب بقيه العمود بالمنظر ده كده؟ خلاص ده مش موجود عند بتاع الخردة حتى، خلاص انتهى على كده. ده متهيألي انا ما غلطتش. ده ملغي كل شغال. ده ملغي. ده ملغي ده؟ ده ملغي دوت. طب ملغي ومش فاهم ملغي ازاي؟ ما تقنعني برضو. ملغي ده اللي شغال البلاستيك اللي جنبه ده؟ هو اللي شغال. ازاي وده متوصل بده هنا برضو دي هنا بس اللي شغاله، لكن التاني ده باشمهندس بص حتى ملوش في الاخر، يعني اخر حته فيه بتشال. اتفضل اللي هتنزل الصرف. شيلوه بقى انتوا، هتنضفوا العماره دي طالما هترمموها، يبقى تفور كل القرف وقله الادب دي وتتمحر كلها وتنضف بعد ما تدعموا العماره. بعد الاساسيات صح. طبعا، يعني عمود زي ده كده هيتعمل فيه ايه ده؟ كله ده هيتدعم لغايه فوق، من تحت لغايه فوق، كله مشرخ، وفي ده في خرسانات متاكله وحديد باين. بص بقى. وبعدين ده بص جاي كده وجاي كده، جاي كده وجاي كده. العماره من فوق. شايف حضرتك الحز اللي ما بيننا وبين العمارتين؟ في فرق في النص. لا هنا على اليمين. انا عارف ان بين ده وبين دي. شايف حضرتك الفرق ده؟